مبروك لكل جماهير النادي الاهلي. فعلا وسام ابو علي مثال للمهاجم واحسن 9 في مصر، والنهارده بقى هداف الدوري وبيتعادل مع اوبوكا، والتاني مباراه على التوالي بياخد رجل المباراه. بجد شابوه. وزي ما المذيع قال، وسام انت وسام على صدرنا يا وسام. وعاشت فلسطين وعاشت رجاله فلسطين، وان شاء الله تفضل معانا لسنين طويله، دايما تبقى هداف ودايما تبقى احسن مهاجم في مصر. نيجي بقى لقفشه. يا عم قفشه، كل ماتش تطلع متضايق ومتنرفز ليه؟ ما هو زميلك عايز يلعب، احنا بنحبك. بلاش تخلي الاداره تحطك في دماغها كل شويه. حاول لما يبقى في تغيير تطلع بهدوء علشان زميلك يلعب. ما انت مش هتفضل مخلد في الملعب يعني يا قفشه. عادي، ممكن يكون المدرب ليه وجهه نظر تاني. وبعدين ما زمايلك كلها بتخرج ومفيش مشكله. بلاش تحط نفسك في مواقف ملهاش لازمه يا قفشه. كلنا بنحبك ومش عايزين الاداره تغضب عليك تاني وكولر يغضب عليك تاني. عايزينك في النادي. بلاش تعمل الحركات اللي انت بتعملها دي. نيجي بقى لعمر كمال عبد الواحد. سوبر عمر كمال عبد الواحد. الراجل ده المفروض يلعب اساسي، والله يلعب اساسي. ازاي يقعد ده دكه؟ ونروح لجدي كولر بقى اللي اتعادل مع مانويل جوزيه برقم قياسي ان هو ما خسرش لمده 17 ماتش، وان شاء الله يكسر الرقم بامر الله. برافو كولر، تستحق كل الدعم لانك مدرب بتفهم وعندك رؤيه. بس نرجو منك التغييرات بتاعتك ما تبقاش متاخره قوي. يعني تغيير كهربا ده منزله الدقيقه 89 يعمل ايه؟ بالله عليك يا اخي، حاجه تحرق الدم برضه. اديله فرصه عادي، زي لعيبه كتير بتاخد فرصه. يعني في ناس واخده فرصه في الملعب ممكن غيرها من على الدكه يقوم بمكانه. فبلاش تيجي على اللعيبه اكتر من كده. وطبعا عشان ما جبناش سيره اليو ديانج اللي مشي، كنت لاعب راجل في النادي الاهلي وكنت لاعب مجتهد. ان شاء الله باذن الله ربنا يوفقك في اللي جاي، انت ومحمود متولي اللي الاصابات حرمتنا من ان احنا نشوف موهبه مصريه، بس للاسف الاصابات عطلته كتير. مبروك للنادي الاهلي مقدما الدوري، وده اللي متعودين عليه، الدوري في الجزيره على طول. مبروك لرجاله الاهلي والجمهور النادي الاهلي العظيم اللي من غيره الاهلي ولا شيء. الاهلي فوق الجميع بس بالجمهور. اهلاوي انا والفخر ليا، وهفضل اشجع وادافع عن النادي الاهلي لاخر نفس فيا. السلام عليكم.